من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين. سبحان الله سبحان الله. ثاني اثنين هما في الغار سبحان الله سبحان ثاني اثنين هما في الغار يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. سبحان الله. إلا سبحان الله. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها. سبحان الله. ما شاء الله. بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا. ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله.
وكذلك أوحينا إليك روحا من وإنك لتهدي إلى صراط لإيلاف قريش إيلافهم رحلة
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق